السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. في الفيديو هذا باش نقدم الشابيتر لوغاريتم نبريان في منصة أستاذي. الشابيتر هذا بيان سور يحتوي على 25 فيديو وفما 30 بي دي اف مصاحبين للفيديو هذوم. لي فيديو كلهم دو كورت ديوري، ممكن أطول واحد فيهم ما يفوتش 12 13 مينوت، وبيان سور بكلهم سيبلي وكيكا فاسيلمون تنجم تدخل وتتفرج وتاخذ معلومة فيت في. الشابيتر فيه 8 بارتي، باش نشوفوهم بارتي بار بارتي. البروميير بارتي هي bien sûr définition ou les conséquences qu'on peut tirer de cette définition. البارتي الثانية bien sûr باش تكون les propriétés de la fonction ln, bien sûr les formules de calcul، وفما bien sûr على كل بارتي des exemples traités et détaillés بالطبيعة يسهلوا المعلومة. البارتي الثالثة هي calcul de limite. بالنسبه للفونكسيون لوغاريتم عندنا 7 ليميت لازم نحفظوهم ونشدوهم ونستعملوهم باش نطلعوا اي ليميت اخرى، كيما بالضبط لي فونكسيون تريغونومتريك. عندكم 4 ليميتات في التريغونومتري تخدموا بهم، كيف في اللوغاريتم فما 7 ليميتات نخدموا بهم اي ليميت اخرى. بيان سور فما 4 اكزامبل تريتي ويوريوكم لي ميثود كون يوتيليز بور لو كالكول دو ليميت. بالنسبه للبارتي الرابعه بيان سور كورب دو لا فونكسيون الان، تصويرتها بالطبيعه والتابلو دو فارياسيون تاعها. وفي البارتي هذا باش نشوفوا بيان سور نومبر ريال جديد اسمه او اللي يطلع ابوبري 2.718. تو نشوفوا لشنو يصلح وشنو ما خاصيته. بالنسبه للبارتي الخامسه فما بيان سور ديريفابيليتي والبريميتيف ou l'intégration, bien sûr, les formules de dérivés, ln ou ln de u ou ln de valeur absolue de u, le primitif ln بيدها bien sûr avec des exemples traités بالطبيعة. البارتي السادسة un résumé complet du cours en PDF وزاد كيف en vidéo bien sûr فيه كل الخاصيات نتاع الفونكسيون لوغاريتم. البارتي السابعة ان اكزرسيس دابليكاسيون مصلح كيستيون بار كيستيون و فيديو زاده بكلهم بيان سور فيهم دي زاستوس، فما نصايح، فما بيان سور دي رومارك، فما لي ميثود دو ترافاي اللي لازمك تتعلمهم وانت تخدم على الفونكسيون لوغاريتم. ان تري تري بون اكزرسيس. بالنسبه للبارتي الثامنه بيان سور فما سيري دو 5 اكزرسيس زاده كيف تري تري بيان شوازي، كلهم كوريجي اون بي دي اف اون ديتاي بالطبيعه. الاكزرسيات هذوما بيان سور فيهم انواع الخدمه الكل اللي تتخدم على الفونكسيون لوغاريتم. بيان سور المحتوى نتاع الاكزرسيس دابليكاسيون والمحتوى نتاع السيري هذه بيان سور موجودين، كيف تدخلوا للمنصه تنجموا تشوفوا المحتوى هذا نتاع السيري هذم. بيان سور زاد ننصحكم باش قبل ما تشوفوا الكوريكسيون لازم تحاولوا فيهم بجديه باش تحسوا باللي بلوكاج، وبالتالي كي تشوفوا الكوريكسيون يقع انفراج الميموار تشد الميثود وبيان سور تستفاد. نتمنى لكم ان تري بون ترافاي، نتمنى ان الفايده تعود لكم، نتمنى لكم النجاح الباهر في البكالوريا ان شاء الله. ملتقانا في دوتر شابيتر. السلام عليكم.